شو اسمه؟ فريد. يا جماعة فريد طلع عايش. Oh my God. سارة قعدت تبكي 3 ايام، اخر شيء طلع عايش. هيو عم نحضر هلا اجزاء نازل جديد ليكم. مكيفة. هيو اخذينه على المشفى. ايوه. فريد please ارجع. رجع رجع، ما تخاف، المخرج ما حمار يقتله. هاي نزلوا كمان 180 حلقة زيادة، يلا يا شباب. مبروك عليكم. حركي لي اشوف بس ارفعي لي اشوف كم. يا جماعة والله انه 6 دقايق قاعدين بيجروا فيه، عم ينقلوا فيه، عشان هيك 16 مليون حلقة انتم بتحضروها. لك شغلة، انا بحضره مدبلج فبيكون نص ساعة الحلقة. اقل. نص ساعة. ايه. اما اللي بيحضروه الكامل ساعتين الحلقة. لك لسه قاعدين بيجروا فيه، عم بيلحقوا ليكو. 7 دقايق ركض، 7 دقايق ليكو. عم يعملوا suspense. لك اي suspense، خلصت الحلقة، هلا الحلقة الجاية كمان بعد لسه عم يمشوا. يلا سكر الباب 10 ثواني. استغفر الله. هلا ليكو عم بسكر الباب الثاني، حلو حلو الوضع. في باب الحمام كمان سكروه بشرفكم. لا تتمسخر. عشان هيك انتم بتضيعوا وقت، هلا فهمت انا شو الموضوع.